شفتوا المقطع بالأمس؟ أنا ما راح أعرض لكم شوية فقط، والحمد لله رجال الداخلية راح أثني عليهم إن شاء الله بعد هذا المقطع. خلنا بوريكم إياه فقط، يمكن أقل من 15 ثانية، وراح أتكلم عنه بعدين. أحط خبر وزارة الداخلية. أعطوني المقطع. بالليل أكون قاعد أرقص عادي، والصبح الله يلعنها ويلعن. تطبيقات خارجية كما يمكنك. أول مرة بحياتي تطير صخرة هالكبر. طيش صار بالجامع؟ طيش صار؟ يعني الواحد شو ما يقول إلا الله. شفتوا المقطع هذا؟ يمكن انتشر في خلال أقل من ساعتين أو ساعة تم ضبطه. إن كان هذا مواطن كويتي أو غير كويتي عندي نفس الشيء، أنا ما أدري شنو جنسيته. إذا كان كويتي هذا يجب تسحب جنسيته. شنو الكلام اللي قاله عن بلدي؟ أبوك هي اللي عيشتك ووكلتك وشربتك ولين وصلت من أحسن الأماكن في الكويت، وخلتك تسوق سيارة وتطلع وتعيش في هالديرة هذه وانت في أمن وأمان. لا باكر أحد يتوسط له. أنا أتمنى من إخواني الشرفاء في الكويت، أهل الكويت اللي ينحطون على تاج على الرأس، هذا الحد يدافع عنه. لا يقول لي باكر عنده كرت الطب النفسي، لا يقول مختل عقليا، لا يقول لي متعاطي. احنا ملينا بهالسالفه هذه. لا قال سوى البلوه اللي ما تنقال، واللي ما تجي، واللي ما اللي نسمعها الكلام هذا او يسمعه اهل الكويت، ثق تماما يحطون اصابعهم بعيونك. تقول على ديرتك، تقول على الكويت وعلى هالكلام السوقي اللي محشومون فيها الكويت ومسؤولينهم كلهم، وديرتك اللي عيشتك واللي وكلتك. يا اخوان مثل شاكلات هذا وغيره يجب ما يعيشون في هالديره هذه. ايضا لو صار، انا ما ادري شنو جنسيته، اذا صار بعد غير كويتي او من جنسيه اخرى يجب ايضا يحاسب. يجب ان يحاسب. حد باكر يدافع عنه يطلع لي واحد ما اعترف بالكامل اني انا قلت هالحكي هذا. باكر طلعوا له كرت يقولوا عنه مجنون، مختل عقليا، متعاطي. المتعاطي واللي عنده خلل في مخه ما يسوق سيارة، ما يطلع. هذا اللي قاعد أصيح فيه صار لي أكثر من سنة وسنتين. عيالنا يتعرضون بالشارع. اليوم أيضا جتني شكوى، عائلة على طريق الدوحة متجهين إلى العاصمة، ضربهم راعي سيارة مفترة فيهم زين ما راحوا بنشي سهلهم ونحاش. كم مرة نقول حطوا كاميرات وحطوا، قاعد نصيح نبي نحافظ على أهلنا وعيالنا وأسرنا، بس الحمد لله الله موجود وثم رجال الأمن. أعطوني خبر الإعلام الأمني في وزارة الداخلية، أثني عليهم الأبطال، أثني عليكم من معالي وزير الداخلية، من الوكيل الشيخ فيصل نواف، من أصغر فرد إلى أعلى ضابط في وزارة الداخلية. هذا الخبر شفتوه تم ضبطه. الشخص اللي أساء لديرتي وديرتي اللي عيشته واللي وكلته واللي خلته آدمي، وتالي
تذم الكويت؟ تذم أمك؟ ولا معترف بعد هذا الخبر من الإعلام الأمني في وزارة الداخلية. شكرا لكم الأبطال، شكرا للعيون الساهرة في وزارة الداخلية، شكرا لأبنائنا حتى في الإدارة العامة للمباحث، حتى الأخوان في أمن الدولة، حتى أيضا في جميع مؤسسات أو الأقسام في وزارة الداخلية. أيضا أنا أطالب الوكيل المساعد في الإدارة العامة للمرور أخونا أبو خالد جمال الصايغ، الله يرحم والديك، أي واحد عنده كرت يقول أنا مختل عقليا وتشوفه ملفه أسود اللي مأذين الناس في شوارعنا، اللي مأذين أهلنا في إذا اتجه من مكان لمكان، المستهترين عسى الله يهديهم. يا أخي اسحب لياسنهم، هذول عايفين عمرهم، عايفين عمرهم، مو خايفين على روحهم. ايش ذنب أرواح الناس الباجين اللي على نيته ومتجه لأقاربه إلى شغله إلى دوامه، يجيهم واحد يضربهم عقب ينحاش. وارجع وكرر أثني على إخواننا في وزارة الداخلية، بيض الله وجيهكم. إذا عجبك المحتوى المنشور بهذا الفيديو وتحب تكمل معانا، لا تتردد في الاشتراك في منصة نيكست من الويب سايت، الأبل ستور أو جوجل بلاي. حمل التطبيق وشارك معانا واستمتع. نيكست، عالمنا الجديد منكم ولكم.